الزلف لون اي قاعد يسلن اي راديو ثيزيري قاعد يتمقل ذوك زطا انترنت اقلاغ سريد وكان سي زاليا دو ديريكت سريد ذاكيا ذي فونتني سوبوا عندها غاد نمليل يون ورقاز وكان يحمل تقبايليت يحمل ما تبلو الناس يحمل لوسيف حماني لوسيف حماني نزرع ذا الغوغة الجزائرية أم قرآن نسقوسن نسبعين يتبع فريد لوسيف حماني يرنا يشبحيث السوغاش مع تبلو الناس يتسور ذو النايا مزيغ يتسورار ذا نادال سي ان سبورتيف نتموت فرنسا ماشي هذا قبايلينا أكني نقار سان بوكسر ستمازيغث ذا الجام نغ ذان الجام لا بوكس ستقبايليث نتاكم ديكا شوية نتساويد يسماون ستقبايليث لا بوكس نساولاس ثالجيمث غاسي تورا تموت فرنسا وريتسو يرا لاصليس ما يلي غالرينغ يوكني غادي يناغ السوغاش نلو الناس ما فاكت مليليث سرناوث افيك اون فيكتوار يسالي الناي نيمازيغان افاعروريس وكان ماسي تاشور يو ما ينيغ الزول ماسي الزول في اللغة العربية اسلامانيك إما عفايسك ذكر فونتي سوبوا ثنميث مسير ثورا الساقيا نكوني نخدم يون لقديش ضام قران وكني غاد نملي ليديك وقبل هاد نبدو امس يديك نزرايك وذا شو ايدي تسيلين والسناقيا دي ثموث القبايل اقبايلي ويزبيرا غادي يتسو انسيديكا نوالا لهلاكا امهرف ونساعد دوا يخدم ثاخ دي ثموث القبايل اثمثنا نغاساكيا اي قاعد يتسوالين اخنونسن دي ثودرين اخنونسن دي سفيطارات اما دي ميشلي اما قاث عباس اما ققبو دي تزمر كازوز كواضيين دي تيزيوزو في مناضين كتموث القبايل اخنونسن وايثمثنا نكوني ولا قرانتو غنسيدني كان ولا قرانتو غنثمثنا كام اكيد اننا ديال ثمنط نتموت القبايل مثلا الحنفيه يقال تسوغ سيدي عايش تسوغ عطاس نتغرمين نتموت القبايل باش غاساكيا هاد المسلايه كي تموت القبايل عند ملان يواكيني اسنيني قلاغ يذون ما الا كي نزم نخدم السيك انا سي فرنسا غنخدم مثلا طاس غريفن يخدمن لي كانيوت سور ليتشي اما غا سبيطار ميشليان ما هو يون اتفك ما ينداون يهوان 5 ل 10 لي زورو نادي ذوك الزطان انترنت اتفم رمضان يحية نتا اكسولين لا كانيوتايا الى قث نعاون ما تشلا ميشلي كذا كان يقلن لنا ثعباس لنا زوجل لنا وايضين ناديث السيكانا نثني حواجن اثمثنا ذي ثموث الجزائر حواجن وتشجع ثلاث سياقي لا ريسبيراتور لي زيكيبمون سياقي خاطر يوعار باش هذا الدين ذي لادوان نكوني غاي نبغى نخدم نفك اسورديين ذاكي غادي فرنسا غادي لي كانيوتاكيا كل يوم عيني ميكزمر الزوالي غيزمر يفك 5 لي زورو 10 لي زورو ما ذو نيسان اكديني سوف غادي تدير مثيني سوف غيتسيد خاطر ساكن تحوايج تبوث القبايل لا تسخنوا نوايث مثلنا يلاقى ذي الواجب فلا سي ان دوفوار نعاون اكن ملان ذي ثموث القبايل كل ثمنات سي سميث فوالا دونك تسمني غاون دارنيا يقادو نبغى هاد فاكسينين يا بوكو دو نيغاسيونيست ولا ذاكي دي فرنسا اطاس الغاشين يقارنوا نخدمها الفاكسان الفاكسان كوني نقارن وكن يبغوا يلي غامدا شينوا غامدا استرازينيكا غامدا موديرنا و الفاكسان ورين قارن يجي نقن ذي الهلاكيا
موت فاكسيني مالا تزمر ما تمثل تزمر تخدم من فورم غراف ما تفاكسيني غاس يطفي كل الهلاكه كان غنمشوم وتروحوا مالا لا رينيماسيون وتمتسف مالا وتمتسمن تالا 3 مليارا الغاشيه ذوك ماضال يخدمن الفاكسان 3 مليارا الساكي زبلا وندفكر ان اكزومبل وندفكر كان يونو مديا قال لي ناص اللي ظلي تموت الانجليز موتن 7 مدن سور 30,000 الغاشيه يقطف الهلاكه يا 30,000 كونتاميني يا 7 موا 4 قلنا الفيل يا 4 موا سور 30,000 كونتاميني ملي تمتحن بار جور 1000 مدن يتمتثل هي الفاكسان كان الى في سي بروف وتسمن تالا قاعد يداون يقارن وتخدم تالا يا با دو روكول يا با دو ماشا سي لا سيونس كي بو نو سوفي ذويا ثاني مثنون ادنو غير غاديك مثلا ماسيا غاد بالك غاد نوضا ولا فنشتاقيا اش فاك دنا في الهكاك عندنا تحل لكم اللي جان خاطر ما تفنر برا غداون لها شنو نتحسن راه ما نسن مثلا نيت سناري خامل نسن لاني مولا نسن لان لي بارون لي غران بارون دونك ils sont plus faibles ماشي نفكر ديالك كاين مولا نسن لا ça va être encore plus grave plus ديال تموت malheureusement واش تساويل Donc il faudra vraiment faire attention تحذر لما نسن تحذر تروح نسن تروح المولى نسن فوالا السلام على سيدي ربي اكون شتاكا ذي يذفرنا لازم يرث شويه حاجات جيسبر تعدي ادفن ان شاء الله ديوا سيدي ربي دي بونجور على فينا ما سيدي ربي فوالا هاكا ثاني مثال ماسي غاد نوغال تولا غالا بوكس غال في الجيمز هاك نسن قال استقبايليت استقسيوا مزوالو امشي دوسيد غال في الجيمز اذا شو اذا مشواريني كومون تو اي اريفي على بوكس الباركوريني دونك كاين اسم زول نروح على بوكس على ليبوك اللي قرا الكوليج كذي دوكايو هي سايون بداكيو ذم داكيو ثورة كي نحسبها ذوما ونساعد داطاس الحوايج كسنيدنا دونك au début on a été j'étais avec enfin on m'a parlé de la salle de boxe de Fortune Soubois dans les Toulouse dans les في الكوتشينيا بلي comme quoi ça c'est grave donc c'est la même voix que Rocky Balboa à l'époque entre les films Rocky Balboa la boxe donc j'étais curieux j'étais vraiment زرا نو كاين après نروح كدا كذي مدوكا يقول نروح كثير par la suite خما un cours d'essai et puis au fur et à mesure نلقى ثا pour نغي قلبا pour نخمسه يدمم مداكي ولا عربي نخدم ماكيني كلا 2-3 سيمانه كني الكليه ابرو في ميزان نعقوني الكليه عيان زون تاخر الحبسن ابرو نقول هاد وحدي ناس خاطر كاين كارها غتبدا حاجه تجا كاين كور دو روت donc là comme j'ai persévéré j'ai continué à travailler donc c'est à l'époque de 2006-2007 donc voilà et j'ai continué à travailler j'ai persévéré il y a eu des moments durs l'année où c'est donc combien de mineurs ماتويا كي نبدو كايو تفرن لي ويكاند الكل تروح بارت ساموزي تروح لي سوار الكل كاين قراص يقاد ستافو غاز كاسا لي زونطالمون سي كو لي ويكاند ليبوك جيت اون اماتور دونك لي ويكاند سي كو يا دي زونطالمون يا دي كومبا dernier donc j'ai pris sur moi et j'ai persévéré faire le collège Imaniou et j'ai continué à travailler donc je me suis تدوري باش نروح للصواري تسعفويا
Donc après, au fur et à mesure, les combats en amateur, j'ai fait 45 combats en amateur et pour 6 défaites. Et puis par la suite, j'ai fait des stages à l'INSEP pour l'équipe de France. Après, pendant 5 ans, 6 ans en équipe de France. ذي نسنا مثل وصف حماني رشيد حماني. J'ai rencontré Malik Bouziane à l'époque, mais à l'époque il était professionnel. Après, en 2013, خما combat énorme زوالو ذاكي Rony Sous-Bois avec Michael Tézenas, contre Michael Tézenas. Et après, par la suite, j'ai fait 20 combats professionnels et le tournoi de France. Après, la ceinture c'est une ceinture IBO continentale, c'est une ceinture, c'est l'équivalent à un championnat d'Europe également, mais c'est une autre fédération, la fédération Nederland, qui est américaine. Mais elle a son siège en Belgique. Après, par la suite, il m'a fait une proposition pour faire le titre de champion de France. قبل أن نوضع الشامبيونات الفرنسية ماسي الشامبيونات الفرنسي تخدم سكواس 2018 وقبل أن نوضع ذاكيا ضاد في كاس شطوح مسنغينيك شنو السوالير ذي قسل غماينا كيا لي زونترينور يقلان يديك إيمي ذنو ثنير كيف كان فوز ذنو ثنير كي ديما لنا بريد ذنو ثنير بلي نانيد بلي ثاغشتيسي كلش مي ركزا كان كي تابعان كي سلمذن ثالجيمث ديون وركز مقرن ذاك دي فرنسا ذاك الركز مقرن خاطر تخدم ميدي لابدوني دونك ميدي لابدوني يخدم 5 بردان شامبيون دو فرانس ابري يخدم دو فوا شامبيون دوروب اي ابري بار لا سويت يخدم il y a les champions du monde par la suite Nathan il combattait contre un Italien. À chaque fois, l'Italien est venu à à chaque fois, à France, il n'y a que les boxeurs qui sont français, il a catégorie. Un boxeur comme Zolo, c'est les français, c'est Midi Labdouni. إلا ذغني يونك يعاون نطاس ذا محمد محمد بالقاسمي محمد فوالا محمد نكون قبيله القارص محمد بالكاسمي مي ذاك فرنسا كتبت محمد بالكاسمي دونك محمد بالكاسمي سي pour tout d'abord c'est un ancien préparateur physique de l'équipe de France زعما سيم l'affaire des quotas. L'affaire de quota, donc l'enregistrement de l'affaire de quota, un petit terme. Donc par la suite, je l'ai rencontré, ils font la salle de boxe, dans la salle de boxe, après Gossini, un petit un petit taouan. Et la dernière, c'est l'herbelier, c'est un sponsor, Ikaoun, nous avons dit notre signe le flas. Donc un sponsor, c'est la boucherie de la Croix de Chavaux qui s'est mise Saint-Marquette à la Croix de Chavaux. Donc c'est mis la collaboration professionnelle. انت يعاونون انت كاين تحوايج رقيقه كي تقول ذرا يا با بروبليم تحوايج ديال التصاوير كعاونا الشمكما دونك فوالا اسنا تلميذي كتصاطا سمير et j'espère d'ici à l'avenir on sera toujours ensemble. دونك تجميلتي كذا ياك كي داون اماسي سينا كنت خدمت اطاس نمنوغن امنوغنا كي خدمتن
جيوسن تيرم سي مقارن لي مويان يلمسن لي كاتيجوري كنزرا دي في الجيمز دو لا بوكس الشوا اللحون سلوزن افيك لو بوا دونك سا كي تخدم ديك فساسن لي سوبر ليجي مي دي الوقت يعني الزايد مقرض سيراتس البوا غادي تخلي دي لي مويان ومن بعد تصبد اي من هنا كي تخدم اون اماتور تخدم دي لي مويان ياك هكا كل كومبا كيخمر اون اماتور à l'époque elle est en 64 kilos en 64 kilos donc elle est super léger après avec l'âge سمعت en professionnel وير البوا والتر en 66 kilos 800 grammes. Après, par la suite, on a 5 combats. Je me dis que je ferai quelques combats en Walter. Après, je me dis une proposition pour le titre qui est IBO en super léger. Et voilà, après, on a les coachinors. Je me posais la question est-ce que c'est possible de coller? même كاين pour ma part سمي تروحوا خدمه كل ميز دو غون ان بو بارتو كاين ليل دو فرانس كل بوكسر قالني ديك الشيء تخمض بوكسي دون لي سوبر ليجي là c'est ça qui m'a tué après j'ai motivé la ceinture qui après j'ai pas la décision de descendre en super léger. Mais quand tu as été champion en 2018 سميت لي دالغور 2018 دالغور ني المسن لي موين غلا En 2000, le titre qui en 2018 le titre de champion de France. Le titre de champion de France, j'étais en super léger. Super léger. La ceinture qui est bio, en super léger. Après, par la suite, Kemaken il poignet, super léger. Après, mon film proposé pour faire le championnat de France en super léger. هكا غير عندنا نيوث داغني سيناكين تخدموا اطاس نتمليليين تخدموا دي لو فالوا دي كاور دي فونفييل ايفيون جيزور تخدموا ديك يعني ديت اون سال قبايليت نقراس ثزغه اون سال ثزغه ان سال دو سبور ثزغان ودال تخدموا اطاس دي ثموثنا فرنسا اطاس الحيض سوره الدينار ناس النغض مي ان كومبا ونقارد قبايلي ذا منوغ منوغ كشيني ثني ذا منوغ سفلا الرينغ هكا ماشي ادنو غير ثمليليين ثم قرانين نظني تخدموا تو اكيد تستقصير سعاد دي ثلاثي لان تيد لينا ما تبلو نفسي تبعك في النظر كتشيني اديني عاود هذا الشيء النظر ماكش مغا الرينج دايم تبعيا ثاغوش ما تبلو الناس على خاطر ذركاز يكتسناغن غا فتيكتي وينينس يكتمو في القبايل ما سلاغي ما تبلو الناس هذا لي غا الرينج ساعو غطاس نتبغست الكوراج c'est une force تزمث ثم قرانت إذا ديالنو يوكني غادا ويغثر الناوث pour avoir la victoire هكاكي exactement تغير c'est mot par mot في الدنيا voilà exactement t'as traduit parfaitement bien الوناس دالو الناس في رحمة ربي ذا الجاز مقر عندي سنتك وقبل سنتك الدنيا كامل ذا الجاز كتناغن يقنوغن فين يلين كويس كذامنيس دونك لاصليس يفكد الدنيا تيسا فلاصيس دونك كاين يلين كويو دومونيس بري كذامنيو مثل ما تبلو ناس قراص داينا نتويا ذاك لا جينيراسيون كون 2021 ناس يق ما يقص ناخذ يقال نتوما تبلو الناس يق توجو ذي غوي منا
يق لي جينيراسيون كي يتدون يق الصحفة كود داريا نسان ليستوار مع تبلوناز خاطر ذلك زيك خامن اطاس يتمازيغ اون جينيرال ماشي حي مزيان الجزائر ينوغ في مزيان مرة اكو مزيان اللي يدوني ثم المغرب اما الماروك نا تونس بونطون ديلان فوالا ان كاين بور ما بار نخمم ما تبلوناز دروس ذاك الشيء باوربوينت يخدم انت دونك Amassir, une rencontre internationale sur un ring avec le drapeau français, puisque la fédération française, l'occasion, quand même, la chanson de est-ce que tu te rends compte l'effet que ça fait? Je réalise qu'est-ce que ça fait, mais au début, avion tournant pour ma défense et la défense du titre nord du champion de France. avion تروح لي ديالكي ناس ابار خما ناس فيون اللي ذاكي لي زاكور دي فيون بليس ذاكي يخمن بور لا ليبرتي لا ليبراسيون دو لالجيري ابار تروح الناس لا ليبراسيون دو لالجيري لا ليبرتي كومبات امارزون بور لا ليبرتي لاش انو كتنا انا في لا ليبرتي نكونيا انو قلنا نميحو في لا ليبرتي لا نوير دي زيكريفا يقول لان ميز مارتين تحيز مراو ثني دارت من كنا خما جو فاس خما ان اوماج مع تبلو الناس مالنيا تاع مع تبلو نتيك كان دونيتي في مازال تاكي دونك في تقفايد دونك وقفايد يا لا رينغ راد ايفيون تونو راد لا شونسون مع تبلو تاكد اكدنا يسول الرينغ يتوشي دو بوكسور نيا يزدو خويا كيشطح من ناس ايفيون طونو دغيا لكن جامي اون بليس تصين روحن ناس غالي غيرها هكا نولي ما سيتاشور يسدوك لي زاكور ديفيون ذا شد يبضن ذق اللاغيس ولا الحمد لله هلا دي سمح سيت ماشينين ذا شد يبضن سلاغيس لي زاكور ديفيون ثيل اللي عرف اللي غيشود مع تبلونس انشتي هنا تجميل تمقرن تاع اماسيا اتنرنيض ازالي هذه النرني غطاس في الهضره هنا غيدنيض خاطر هو تسوالي بلي غطاس قمس فليدين غطاس الغاشيان الا ديت مقول ذوك زطا انترنت ادينيغ بلي انشتي كذا هيرنا نزل طاس مي الناس ذا الكاز مقرن كشين ثلاث تجميلت الا وركاز نيض ذا قبايلي يسد سيهي غورنا قاثي يحيى قرناس لوسيف حماني عديني غداني ذا شد النيض اكد في كغاس تقصير في النيض غاثي ديناس تقبايليث نكيني ضمعا غادم ليلة مون غايف محسوب مون غايف تقبايليث ادنيني اسيرميو ادم ليلة غيون امريكانيا ايوا كينا دار غتصار لوسيف حمانيا لوسيف حمانيا نشفى لو 16 فيفري 1980 16 نفورة 1980 يتشافي غير يسقلا الحيث مارتين اغلير يسقلا الحيث يصوت في القاع يسخنون سيث مارتين اغلير نوالا غادي ثملي الاثنين غادي يزيد يشفان بلي ثملي الاثنين غادي ثملي كي تي ديزيكيليبري مارتين اغلير ديال الوقت ثاني ذا الوحش سي il était insaisissable d'ailleurs يخسر على غارمي شوغار ليونار يتغلبن او 1986 اسنا تجملت مارتين اغلير مي غيموت يبلع فوربي 13 مارس عدن مارتين اغلير ذا ندال مقران النمضال الى قد اسنر تجميلت اغسانيس ذي الرحمه هي لوسيف حماني تشينيا ذا زامولينيك ديوني تمقل ما كان خاصهم سيتي مونيدول دونك لوسيف حماني بلوس النار
il pour présenter il suit le Djaïr, il suit la région, c'est la Kabylie, le monde entier. En plus, ما ثمرة القماش تاع حمار ربي سقندرت القبايل اللي تاتواج تمغارنين زيك سي ان اونور سينا غدا الوصف يقدي في ربي الصحة فوالا كي صحي ربي اي لونغ في اتوا فوالا هاد نسميكتين ان شاء الله كان شي نسالة ديك السلامة تساعد اي ونوفريد من لوسيف حمانية مي لوسيف حمانية il a été champion d'Afrique شحال انتكال ديون ورقاز يخدمن شحال نتمليليين يعني في مليلي ثاقيا يخسر نتا مارفين اغلار يبوثي دي كاو سي السول كاو دي 60 تمليليين سي السول كاو يخدم يغلي لوسيف حماني سنتسالا ثاجميل تي لوسيف حماني مليون ورقاز كندني اماسيا يقسولين الناي نتموت للجزائر انا حبس شويه تنسلي الوناس وكا دمع تبلو الناس ماسي يسد الساقيا نسا يونو مداكليس يحي كاكيا تنض لينا في يونو مداكليش تساعد مدوكال داكيا تسمى كتير بلي كتشيني تسد فرنسا غورك 10 يسكواسن يحي كاكيا تكرد داكيا تساعد 5 4 ويتماك دي ولتماك دي 6 يدوان كتشيني تكرد داكيا في مدينة المونتخوي بابا كاكود يماك الداخلي غياكود النويزه من 3 جبيلت السياقيه سنكرن كيد يعني كان يتصرف كاع يجرزن يعني في غدارا غيوفريد ساعه دايما بابا كاكود يماك زمرا المسلات شطح فانش تاكيا سوس بدا دياوضيوني ورفيقي كاس ديسيو الحنفيه ايوا كني غادي غادي فيك شطوح نتقصيدين عندنا الشطوح donc il va يبوي دار كاين يبويا روح عندي اثمي مقران دي مزوره روح عندي مزوره ذاك انت ابري بابا روح يبوي على فان 2001 فوالا كيف شما بريس شميه لاكو يقرا الا نوذ نياس يكشف شما لا بوكس فيفو يبويد لا فرنسا فيفو يبويد لا كال غرفه باش يرويسير لا فينو يخدم لي ساكريفيس ينكونيا باش نساو une meilleure vie que lui il a eu dans sa jeunesse ديني ثمورت دونك الناس يبويد لا كال غرفه يقد خما اون سورت كو يتفاغر ديرو فريد يقدر ماشي لاكوين السبور ومو تروحنا يتسونا لا بوليس تساعد غير الحبوس الخما اون سورت كو بابا هذه فرح يسيا يما ذا تدرت وخاطر ما تخمض ندير ذا كي فرنسا تروح الحبوس تسوك لا بوليس دونك تدرتيك اكو رقازن تمور تسلن اثن مثل الفلان ثاني الحبس اثن مثل الفلان ثاني ذاك يتساكر اثن مثل الفلان يخدم هكا دونك سي مال دونك فوالا خما كون شتكي قال موقع سي يقرا هذه واش تكي لا فامينا ثقي تصرف كاع كي كاين بلاطون tout homme qui néglige l'éducation traverse la vie d'un pas chancelant. استقبل سدني غيا لمذان اكس تزاين دي تصرف كاع
هذا عدي دي تدرس سوس قدر فوالا. ثاني مثل دونك باباك نزرا بلي ديون وركاز ذا خدام هاد نمسلاي شي طوح ثيكلت نظن فلاس واكيا ديون ورفيقي خاطر زرا ذكر من ذاك النيا واكيا العربيه غتحمل اجي العربيه ثلا غادي نرسين اولا غاف امشي كلمه كني كشت ماسيا ذا شو امشي توالاد ما ثلاث حكايات كي انا غادي يصدصن خاطر انت فوالا زملاء تداوير زلف لك صحيت راديو ديزيريا دور ماسيا كاين ماسي سي اكيد نبوسيت مورس من نبدا كاين ديبي داني 2000 نبدا كاين نهار كاين الكوليج كاين تدو كلاس انا مهمه ماسي سانوم امولاش تفضل سينا من تا دي زوم سانوم افيك ان غران كور شي يضحكوا ليستوار انت لي زيستوار كي سطاسي قلن لكن لا ميم كلاس سي سانكيام مي تروازيام كي نقيم ومن بعد الليسي دعنا كي نغرا الكلام ديال 93 نزرا مونتروي ماشي الديبارتمون يسهلن امشي يعني كوني بوالا الخساره كني ديما مسلاي لينا ماسي امشي يعني التفاهم فريد يلهان وصراحه ما غادي تخسر ماشي انت سورتو السبور انت السبور سي انكوراجي ناطاس السبور كي نخدم زيكي خدمه جي كومونسي الترافاي 18 دونك ديريكت الخدمه دونك فوالا سي الخدمه صخام فوالا كيجي حتى حكايتك ضحك حتى حكايت ماسي اسمي كبدا لي كومبا او ديبي نيا يسهل كنيا يدفي بيرد 2 كيلو يسهل الكومبا يسهل الكومبا تيخدم مزكا نيا دونك هنا انا نروح الساعه هذا زلا ناس كيلوز مع هذا زلا كني 2 زاوية يديك ناس نكساري فيلو دمادي فيلو نكتب سي فيلو تيتسزل نروح صاحب يدي اذا مي دخام بلاد لسرد الفيستان فالسينا نروح سي مونطري بوثيكسن سي مونطري اميد فاسن يدور زينا واحد سنه سويا باش كان هذه بيردو 2 كيلو il a perdu ses 2 kilos est-ce gagné pour sa combat l'adversaire Enes il avait 2 kilos de plus donc اشتري كي جوز لك لا بيني ينزل يسعي مانيس اس كان راح يبوكسي اون بليس يربح دونك فوالا انت لي زيستوار كي ماشي تصل لي زيستوار كذا ماشي انا بوكو فوالا يعطيك الصحة وكذاك سيتي انت مواج كيون ورفيق كيون وحبيب نما 6 شهور دنيا بلي ما 6 شهور سلولض دي ثمث القبائل دي الساحل الساقيوات 30 سكواسن الساحل يساد ذي العرش خليلية هكايا غادنا واش يطوح نتموسني خطاطس الى يوم وموسنا وقبائلية قالنا سبل عاده ثالي نسغي فنون قال مزوارو ست مازيغ دون لي زاني 40 هناك كنس القبائل نتسني قاطاس خاف مورا النظام ماشا قال ثدث طيب قال لا عرش ضوايض ونميو السنه كي تدينا في العاده ثانيه اذا انت نكونس القبائل بعد نينا غتخلي لي الا قد نينا عندي دي صباح ادخلي لي كاع ادخلي لي الصبح ذي مقله دونك كوزور ديال ديبارتمون تيزي وزو مقله 30 كيلومتر قال تيزي وزو مقله ساعه 3 نتغيوانين 3 كومون سومع مقله سي اون كومون ياك تخلي لي ادخلي لي لا 12 تديرين ديك سنت لا سندلس لا الساحل اللي تيقارضن تدافن هشام باسكو تشيني تكير سي الساحل داغني لنا خير لنا مغيره اكسيتيرا لا 13 تديرين قولها تخلي لي فريحه عندي دزكا ما تنمقل دي ثموث القبايل غير وقفا vers le nord أنا في فريحة غير أسمر أنا في سميس إعزوغن غير مالو أنا في تيزي راشد الأربعة ثلاثين غير ونزول vers le sud أنا في يحيى ياكل ميشليا
فوالا كني عندها غير تصبحن باش نوالي غندي تصبحن فريمون غتخلي لي دونك كيساون مقل تفريحه الجهه كان استتف مع الزوجين الجهه الويست استتف من الاربعه نتيجه تيزي راشد ذا الجهه كان بوذا نجرجره غتفضل في حياك وذمشليا ياك كاين ولكن تصبحن تخلي لي باش نزر نسيدي كا ورغزاكينا مي ورغزاكينا سي اون ميرفاي وندينا يسا تصل القيمه يتقدر الغاشيان سي كيلكان دو سامبل يرنوض يحمل له وايدنا يحمل له وايد تموت يحمل مع تبلو الناس يحمل حماني غيتاكيناك يناك مازال راه سي غير زدات غادي مسلاي تسوات ذا شون غادي سوينز ذا شون لي زوبجيكتيفينس نتا يكرد غادي تموت كان عن مقلا غادي تموت الساحل يثموت الساحل مقلا نسنيت تغرب تمقران تفكاد الغاز مقرانن ديال سالفي تفكاد عيسى تيدير تفكاد بناي وعليا تفكاد علي مسيلي فلسني عفور بي كودال الى يورا لا جيسكا سعيد بالقلم يسد سينا داير سعد بالقاسم جلان تروج ومينا قلنا في كوتونو الا داغني وميورا يبدا الفوتبولور يبدا سينا غيديكا تدرت الساحل مسدودين كل قبايل يعني ما تشطس نتساوي في قلان كتشيني غاماسير كرات شي طوح ديال الساحل ام قبايليين الا شي طوح ثوار شي طوح ثوذا ثموت القبايل زي كي درنا زي à l'âge de à l'époque ça 8 ans avant donc قبل دوح هذاك à l'âge de 10 ans donc نساعد وسن كي لي كوزين يمدو كايوك دينا واش تاس نتساوي ديجا ما تحضر لاكو يقات يحضر ديك 10 كيلومتر باش توصل لاكو لي طونسبورو ياش باش كاين وسن السنغاله تمورت السنغاله لا في المقلع كان ليبوك توجور كان يتدارت نتفغارا اما لما كان لا une occasion هكا كاين هاد نخدم باغ اكزومبل نخدم لي فوطين لك ولا ميرين تفاغ صفانا الوالدين لي زونكل لي زونكل مثلا بابا خاطر ليبوك بابا كي الغربي قال له فرنسا دونك يروح إذا كي خدم في فرنسا دونك تيار دينا تويرث كان الشهر وسكواز دونك ما تشطاس درنا ولي اماسي مي المسلايه كاع نكي ذاك قبل تدويل تاكيا باباك داكلي امي باباتنا كو قبايليين الى قاس كوكوتني ادي سن كراراويس الى قاس اديني خاطر مي ثموت القبايل والسعشره الراويس اتاس ني باباتنا من نتا يدي جنت مثلا نسن الولند سي ثموت نسن أكن يقرأ مولد فرعون قلت لي سني غامي يقرأ لي شومان كي مونت يفردان يتسالين إنك ذات النسن يرزات حبار ذو نادي غفغرهم وغالن أم يزقارن وفريقا سيباري القوث ندريانسن يشود غرسن أم مزايلو أفثيوها يعني غتوالي التصويره غادي يفكا مولد فرعون في غريبنا كي غادي تروحوا نسي ثموث يفكا ديف التصويره اون ايماج كيزكارنا غادي تقيموا زاكلو ما جنا كني مثلا نسن يغرب مساكيث يشبثنا ميزكارنا ما مفارقا و يشود القوت الدريانسن يشود غرسنا ما كني يشود ويزقارنا ما كان يشد يثنو زايلو فوالا ساكي ليماج المولد فرعون داك فافاك داكلي غف 19 سنه غادي يفرسي ثموث يروح يخدم ذا خدام ثيكلتا من زوت ديال الجزائر سينا كاين يروح دار فرنسا ذا خدام يبوكني ديون ساكن في الداد ولاد يماك تخدم ذاك لينا غرفاز تسناوي ديال رومانفيل الا وين يضي تبغي دير نوض دونك فاش تاكي يروح سمي الله ذاك يبويا دفا يونيون يروح ديك هما مقارنين كل من زون يروح ذاكينا فرنسا خاطر السن يروح فرنسا باش يعاون فافا بي ابري با لا سويت يخدم لك فافا كزيكني تجمع شطح
Et en 98, il y aura un commerce qui est Montreuil. Et par la suite, il a mon oncle qui l'a rejoint en France, خدمنا كنيا وقمة مقران. Et par la suite, il peut donner سن pas مثني juste نيجيو. Après, en 2000, fin 2000, fin 2001 ديال كاين وحدين كاين وحدين جاي مديني ثمورث بوندون ما يضغى شحال كاين ثورة نون يدمش في على مياه جاي مديني ثمورث دونك ثمورث كاين لاج دو 10 ans bien ثايمات يعار الحي دونك فوالا مي ابري نكون هنا في ميرنيا يتسوعتني فرنسا داد مي سي يعر شطوح الحياة كان نبيا ثايمات ذكي الغربة مات ديجا مات سوي غي التليفون في كوي تروح شطوح مي تسنع ثغر منو البابا فوالا par la suite تروح تدوك مع مشطوح par la suite voilà on a tout شي الكل تدوك نزارت ولا غير مونطروي ناشي مونطروي ديجا لا كاروت شافو ديجا دي قبالك امزون صافا ميح الحياه خاطر تمكيدك ثمورث لا نطش بارو القبايل تارو تفاميلت دونك فوالا سي بيان ان شاء الله غادي يصدقوا يا كيس مي فاسي ربي ان شاء الله غادي يصدقوا يا ربي هكا كاينه بارتاسيون تاكيا غير تصرف كاع كيف كان الداخلي ياكل النويزه وراويس ذاكي دي فرنسا ديال تصرف كاع يلهان مي فغمد غوفري يلهان وتغالم ذا زامول سي دي زيكزامبل يقاد يفغان الدون دو غوفري يلهان وين يزفغان هذه الدون دو غوفري يلهان الا وفريد ما تبع فريد يلهان لا دغا تساعد مولانا كاكي مولانيك اماسي كيدي فكنا بريد يلهان يا كي ديني ولا شكل القبايل تيلين داكي دي فرنسا ما قال تيلين دي ثموث حاشا غيخدم ذو بريد يلهان يقلقن ادال لو سبور سي ان موين دانتيغراسيون انورم ذاني كي يصاوبنا ذاك انا اماسي وساكن كوني القبايل نتزوخو يسك نفرح يسك على خاطر السوليض ازال نتقبايليت السوليض ازال قلمزيني قبايليين يكسعني سوي ذي ثلاث امذان المزيان الى قد يساو يسوي الى قد يساو تساويل ما ادال ذاني تساوين غير وين يلهن اما قلنا le corps de بنادم فكار بنادم dans le corps de la personne اما قلار بنادم وكين ذا دال تلا غاد نوغال على وداد باسكو ثان مسليده طاس فوالا نخبشيك شي طوح نروح نبيد طاس الحوايج دي ثلاثيني كنت واشولتيني اماسي هاد نوغال تلا غاد ملي لينا كي ناس نهن تبلي لي جيرتين كورا عرفتي ملي لينا كي ثم قرانين تينا غيتخدموا لو 5 12 2020 مي دبر من نورني في غوات غوات سي لا سانتور سي سكون دي من نور في غوات كي هنا بالغور اي EBU, donc c'est une fédération. Donc, EBU, EBU, voilà, c'est bien. Targoat, donc EBU, c'est European Boxing Union. C'est, voilà, EBU, c'est la fédération EBU, European Boxing Union. C'est la ceinture de champion d'Europe des super légers. يدي بوين يمثل ماسير دونك اسن 5 ديسمبر 2020 امير جملال جيوني من نور انت ديون اوطالياني مي قارن كارافا جوزيب ثملي ثاير من نوراكيا يلهيث ماسير امير سلبونيات يسير حتسبن 117 يون الجوج في كاس 117 112 ويض 116 112 والثلاثة 116 112
Les 3 juges ont été d'accord pour départager les 2 boxeurs. Donc, Massi Tachour a gagné au point. Dizra Nouadalen, Marcel Cerdan à Levallois-Perret. Simili Lithaguien, donc au point, c'est Ternaus. Ternaus, c'est la victoire. Hein. Ternaus, c'est le Bounief. Victoire au point, Kagati Diner Stroveilith, en 12 reprises. Voilà, Giuseppe Carafa, Medikshim, Walla Femililith, Walla Amnouragien, Dion Wargaz, يدور يتزل يشطح c'est un danseur فلاك يدور كتشري ديون نادال تحمل تكشمض غير ني كان تكشمض ديك تغلي ديك الصغاريث لا يعني tu imposes une certaine force مي تكشمض tu as démarré ثملي ثني راك نقلصو مي بيي او بلانشي تبغي داوي قروي الكلمات تبغي داوي تاغوطاكيا شو تغلي ديكس من تن ولا يدويراك يتسق في ثوين يقول امشى Donc, la boxe, c'est un boxe offensif. Donc, toujours يقدر يدير البوكسور toujours يقدر ينتظر البوكسور كاين بوكسي كحمين بوكس رابروشي donc demi-distance au corps à corps donc كحمية غلط باردا الوقت كاين التجزية الرينغ الدوالة الكل مي c'est quoi ميح مش كده à la fin des reprises الكل ميح حتى رقوا كما ما صارت البحر ولا شحال انتكال ما يدويرا كينيا تزمضاز دافريد تكوبي لا روت ايوا كنا غتحزز كنا توصل تيدت هذا صح اكزاكتومون Donc, نكون إلى صال on a étudié un petit boxing نويت يوتيوب boxing اللي كون بك خدم وقفيو donc نويت un petit boxing donc نويت ذا boxing كتبوجي نطاسي الرينغ donc نكون après وكاين نبود لي boxeur كاين فرنسا باش نخدم لي ميز دو غون باش نبرباري منا لا ميم مورفولوجيك بوكسور ايطاليان دونك وين تبوجي مليح دونك نكون نخدم مكاس تبلوكي عليك كورد باش تبوجي يا بور ميو لو سيري ترافايي voilà donc داكشي كي ناخذ دي مينو الى سال دونك اون بيان ترافايي الى سال فهمتك في الستيل بوكسور دونك ناخذ دو ماكي يبود مشادنا لا فيكتوار يبود لا فيكتوار ثالث مكان فوالا طون ميو نوالا ثملي ثنيا ثوار شطوح خاطر لانت 12 تريمثين 12 reprises كتشيني تفض لي 12 reprises دير tu as bien tenu يعني لي 12 reprises نيا تخدمتك نيواتا ماشا خاطر دواكيا تيكوا اللي يدقارن يموسناون فلاك قارن بلي دي فوا تحملض تغصبض et tu prends pas beaucoup de précautions تاخذ كرا انت وين تيكوال ماشا غصماريك يصحى مي ابري ذاكي ثملي ثاكيا tu avais accepté les consignes de l'entraîneur. Tu as respecté, voilà, tu as respecté les consignes de l'entraîneur. Voilà, les reprises. هناك لا 12 لي روبريز دونك يتحرر الغرس prend ton temps faut l'étudier d'abord donc ça 12 لي روبريز donc 12 لي روبريز c'est près de 40 minutes au combat donc on a le temps تجر سياقي كتروح سياقي سنة يوثنا سنة لي روبريز توام كيكتب بوكسي اباري دينات اون فوك تحمل تي شو اون فوك تلي تشمل لو كومبا لك دينا اباري او فيغ ميجور tu
Tu accélères, au fur et à mesure les reprises passent, et tu remontes le niveau. Tu montes le niveau. Donc, il y a un boxeur qui déjà, plus qui est au fur et à mesure les rondes, les reprises, tu as d'ailleurs, ou mal tu as d'ailleurs. Enfin, tu accélères le niveau, je monte le niveau. Donc voilà, donc dernier donc combat qui non comme le 5 décembre 2020, c'est un combat qui le combat le 5 décembre le combat depuis près d'un an. Donc la normalement c'était prévu le 21 mars 2019. Donc après Youssef Tanakine, le Covid-19. Donc après, on était obligé de l'annuler le combat. Enfin, on était obligé de l'annuler, de le remporter. Mais après, on l'avait prévu de le faire le mois de juin. Au mois de juin, après, ça a aggravé le Covid. Après, on avait prévu de le faire le fin août. La fin août كيف وغين الحكومة فرنسا توغين après la un combat de préparation le 5 décembre malheureusement c'est une خدمة après au fur et à mesure après le Valois-Perret غنخدم le 5 décembre le 5 décembre 2020. Donc voilà les entraînements non-stop. Donc je me suis préparé un an de préparation, donc c'est le jet. Voilà. هكايا ثنيض ميتكفات ملي تاكينا تلف حظ au point ثنيض بلي franchement c'est énorme. Je suis fier d'avoir ramené cette ceinture pour mon pays, la France, et ma ville de Fontenay-sous-Bois. ثنيض مع تبلو الناس ذناي ومزيغ شتيني غاماسين سدوك لطنتاكو وتجد فرنسا وتجد مع تبلو الناس وتجد تموثي كنشتاكي كنا ذاين يسالي نطاس دكوزالي وقبل نكفو ثملي ثاقي مازال يون ويستقسي غاف ثملي تنقالوث داك حدي غنطوكاطاكيا c'est-à-dire la défense de ce titre ثملي تيدي le 13 juillet 2021 كشتيني لوتشيانو روندازو إكسان 15 انترناوين 15 victoires 4 nuls et 4 défaites نوالا مي يبدا امنو غورس افودا مقران c'est-à-dire il voulait cette ceinture يبغى تاع غوتاغيا يبدا ثالمس يبدا ثيميليث استزمات avec une épreuve il voulait imposer une épreuve de force يبغى يعني راك يخدم une épreuve de force ماشي كتشيني ولا وثرويل طالع وثفير ضرا سنيضا صدق قرويك تبغي منو اقل ذاكيا je suis là فريضات سيناكين يوغنولاث يوخر غير ذفير il a reculé il a changé de fusil d'épaule اكني قريب دلي اكني قال له ناس يبدلي مكحلت فايت يبدلي مكحلت فهمت كتشيني تغلي ديك السيتوين قريحن سلبونيات الزاين غف كاينس les crochets, les uppercuts, دور صمار هكاكي دور هكاك le foie les crochets les directs ذا سفنش ناك ثغلي الدكس اماكن ولا تبغي تسوط على القاعه هذه لكن tu sentais le chaos et donc c'est où le terme 6-5 à l'appel du 5e reprise il a abandonné il a abandonné la reprise l'appel du 5e donc voilà qui faisait combiner كما كاين دي ناس اللي هنا كاين دورس العقل donc au fur et à mesure le reprise تاع الدايت je monte c'est en puissance donc le premier le deuxième reprise c'est un petit peu dur parce que c'est la boxeur يعني يكتبوا جين ميح en plus la boxeur كيديو السنات تيثونا با كيدي الطف كيدي كاروشين donc la boxeur un peu un boxeur vicieux donc tu vois c'est de toute façon les Italiens les boxeurs italiens tu vois c'est une fin c'est le vice qui s'arrête
دونك يمكن ثاني نهضر لا سال لا بريباراسيون هنا الكوتشين هناك اتونسيون لي بوكسور الايطاليان سي دي فيسيوت اكيد دوزنا اكيد داكور شن ديني يقدران دونك يمكن سا ما با شوكيرا باسكو بريبارير لسبري نور الوانش ثانيه ابري بار لا سويت وفور التروازيام تاكسيلير لي روبريز من تحصل ذاني عكو يتزير كل من لي روبريز نتي مزوره au quatrième j'ai accéléré enfin où ça cela droite touché à l'épaule ça pas j'ai senti qu'il avait mal à la fin de la troisième déjà Wayart الناس الكوينيس الناس قرحي ذاك انت كما كينسينا قرحي ذاك يعني يدير الجهد يعني يدير لا موتيفاسيون خاطر ديجا ما قرحي ذاك ديجا الزرد فوساكي تستخدم مرميح دونك تاع ساكنه فوسني النظام ابو كترم غروند اكسيليرير et ça aggrave la blessure Nunes à l'appel du cinquième il j'abandonne كان مسي نكشم ام تي بو نكشم شي طاح يتملي لينا كان خاطر ما كنت راديو تيزيري نحمل نكشم ما دي داب خضار ما دي الجيم دي لا بوكس نحمل النادي شي طوحي وكني غادي نستفهم نستكزن قادر دي سدان يمسف لي دنا راديو تيزيري غنمشي تسيلين للشغل قادر يبغى ادخل من الشغل هنا نودال لا بوكس نغث الجيم القبايليت لي بروجي نيك الصياغه بزاف استقسي كان به فيه خاطر ولا خذ لا يتسزل اذا شو لي بروجي نيك اذا شو غادي يسوينيك الصياغه اقولنا قد يثدون دونك لي بروجي نا كاين سير بزاف لي كومبا pour l'instant وياش كاين قيا je suis positionné à un bon niveau européen au niveau classement donc d'ici l'avenir les ceintures internationales pour Bachin un classé au niveau mondial donc d'ici l'avenir mais va assez bien نخدم quelques ceintures Bachin les combats internationaux Bachin باش نتفضاني لي كلاسمون دون دوطخ فيديراسيون خاطر ودي سان لا بوكس لات 5 غروند فيديراسيون دون الموند دونك سي 5 فيديراسيون ماجور ما نكلاسي ما نخدم بون كلاسمون دون اون ou deux fédérations هكا mais va c'est dans le BCL ça une chance mondiale d'ici là enfin on dîner c'est exactement mais je travaillerai dur pour باش نقدر نفيت منها après par la suite mes projets à longue durée donc ça récemment qui ça a un diplôme le BPGEPS باش ندير entraîneur دونك البروجي نور السياده نخمم هذا كاين نحفظ هذا كاين اوتون كوتش هذا عمر ما قال هذا عمر تيفاريزينو مون سيفي تيفاريزينو اوتون كوتش ابا ما بغاش نضرب بالسيار الجهات الكليه يجمع تخمم ما لولا عاون مالن غاشا يديسيو اذكر غير اسوسياسيون ديال باش دعونا لي جون دينا باش ثني درا ما تجمع عندنا في اللاعبين ما نفكا لونكوراج نفكا لا موتيفاسيون باش ودني دعنا دفينني ثمور خاطر مالوروزمون تاسيس لا غادي نثمرت كابو قبل الكوفيد تاسيس لا لي جون ديين ils sont démotivés في الشغل هنا الدويه سلالايتنا وشنو غيتعاونون دونك تخدم الصروح تيزوج تروح روح تخدم لا كومبا شي خاص الكل الا تخدم لا كومبا كي تخلصنا لا دونك سي مالو ديموتيفين مي كل بروجي نور جيسبر كندير على موتيفاسيون كاين لو سبور ياخذ من النظام بامبورت الخدمه سي نقول تخمن لي بروجي نسان نقول بول فيكاج ندير السيرم باش تخمن الدنيا تنسنا كنيه
تاقيا دواقيا غير ماسير اثنا ساقيا يزاكلا غدو دبيس كيني وثا ديون ورقاز نون سولمون يسولي الناي سيغني يرنا اثنا كيز دسلام ثورا يتمنى غير زدات وكني غادي ياوي ثموسني غينس غادي ياوي ثيرميثين سون اكسبيريونس تيدي ياوي يثموث القبايل اخميس ساقيا يتخمم يوادش القبايلين يقيم دينا وثيغرين إدي فكا غاساكين لابيل إدي فكا غاساكين الكوني غادي راديو تيزيري غادي نكمل ثيدن السيوض إوا كنا دنيني غاكنا دينا ماسي ما إلا وكزمرنا ثاعون سيا دي انفستيسور دي ثموث يبغانا نخدمن الشغل يلهان يوراش قبايليين ماسي غادي يخدم الشغل إوا كنا غادي يفغ داس اللغماي اونترينور إوا كنا غادي ياوي ثموسني غينس ماشي كان يمانيس يزمرا تيدي ياوي ذاكيا قبايليين إلا داكيا غالي ميغرا إلا داكيا من تايت مقول ولا غار ثموث بيلا كي زمرا يخدم اتيدياوي راك ناس فايدين نيس وراش قبايليين نشتاقي غادي قالنا نطاس بوزالي ورقزاكيا ان غارسون تري جونتي ان غارسون اكسولينا كي دنيا القبايل زدنيا ثاني ما فماسيا ساعه ولا نقالو انت قال في الدنيا فوالا كنا غاسوار دونك انقالوا اويا انقالوا ساعه كنا دينا في راديو تيزيري تلميرتلو ميد ديسمبر كينا غورا الفونتين سو بوا j'espère qu'il y aura plus de succès à l'avenir que ce soit يكون وين كينيا وكل قبل مره j'espère que d'ici à l'avenir كون صفرحه davantage CRZ voilà. Merci, ainsi se termine notre émission. Merci aussi, on n'oublie pas de dire merci à la commune de Fontenay-sous-Bois. La commune de Fontenay-sous-Bois, à travers de son maire, qui aide beaucoup notre ami Massy. On n'oublie pas la Fédération française de boxe qui aide Massy dans son travail. Donc merci beaucoup à tous ces gens qui te donnent un coup de main. Radio Cizélier. تنشا ثم قرانت نمسيا اتسيدنا رجداكيا ثاكيا تارغوت ثم قرانت او بي يو شامبيون او بي يو دو بوكس ان سوبر ليجي ثاني ميرثنون إني شعر صفات يقور نزباغ جريسنا أني يستسدى محقور متعزلن يجر في وانا ذوق نبذي مجر العرور ذي الشتوى يسر وثانا ذوق نبذي مجر العرور ذي الشتوى يسر وثانا المرصى المجاهدين
الشحنان الواسي وين هاك الويل بيدي حران الشحنان الواسي وين البحر ما يهدد فينا يطيشه ينفوداين الفوشي ما يفوت كرصاص أنا عباس شريف السن الصيمات في داف الساس أول سواسي غسون النان الصيمات في داف الساس والسواسي غسوا منام